اسمع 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 اسمع، الا كنتي كدير دابا شي حاجة حبس وضروري تفرج في هذا الفيديو هذا. واحد الطريقة ديال النصب خطيرة كيحذر منها امين راغب، ضروري ترد منها البال. شوف ضروري تهبط لتحت في ال commentaire وتكتب لي شي طريقه ديال النصب قديمة ولا جديدة الا كنتي كتعرفها، باش اي واحد قرا ال commentaire يستافد وما يطيحش في نفس الفخ. رد البال معايا، اسمع هاد القضية هذه اللي تيقول امين راغب دابا نيت، ضروري تورك معاك على الزر ديال ال like باش الفيديو يطلع للناس اخرين وتا هما يستافدوا وما يطيحوش في هاد الفخ هذا. هاد الطريقة هذه جديدة يلاه دايرها واحد الشركة كاينه في المغرب نيت، كيتعداو على عباد الله وكيديو البنادم رزقو وكينصبوا عليه باش في الاخر الراق ويديروا ديك القضية ديال جمع وطوي وهرب. كان هنايا اسمع ضروري لهذا الفيديو هذا وحاول تفهم القالب كيفاش داير. امين راغب راه غير كيلوح في الميساجات وغير بريت، لان علاش في الاخر يقدروا يدوروا ليه ولا يدعيوه ولا شي حاجة، فهو كيبقى دائما يبقى ما بينه وبين، ولكن كيحذر الشعب. اسمع مزيان شنو تيقول. جروبات قال لك ولاو يشدوا بيا الناب، نعلط الله وعليكم. يلاه ديروا جروبات دابا في ال gift card. alors زيد اسيدي. غبورات هذيك. ايوا خويا دابا الخدمة وصافي، وما بقى واحد الوقيته مشات لكانا لهاد اللايفات هادو. السلام عليكم، اش بالك في مشروع هبه ايرت؟ خويا هبه ايرت نصب واحتيال. اقول هبه ايرت نصب واحتيال، غيوقع لكم ما وقع LST. الاخوان الله يرحم لكم الوالدين اللي كيبداو يصيفطوا لي خويا امين انت ما فهمتيش، خويا امين انت ما عرفتيش، خوك امين اخويا راه داير بحال السبن مخلاع في هذا الشيء. ما انا ما غاديش توريني وما غاديش تشرح ليا وما غادي لياش. ملي تنقول لك شي حاجة نصابه راه نصابه، بغيتي تاخذها مني وتهز وتجمع داكشي الفلوس اللي دخلتي شي حاجة وتمشي في حالك هو هذاك. بغيتي تبقى اخويا شاد فيا لا ماشي نصابه، غيوقع لك كما وقع لصحاب LST وكما وقع للناس الاخرين اللي قبل منك. راه انا ما عمرني قلت لكم شي شركة نصابه وطلعت ما نصاباش، راه ملي تنقول لكم نصابه كتلقاوها نصابه. ايوا اخويا هاد الهبة اورت ثاني بان ليا بحال داكشي LST. ايوا غدا ولا غدا ثاني نشوفوكم في شوف تيفي كتبكيو، هادشي اللي غادي يوقع لكم ثاني، تبانوا بحال صحاب LST في شوف تيفي. بحال انا ملي كنت الوقيته اللي تنقول LST راه نصابه، كانوا الناس كيصيفطوا لي التصاور ديال دوك les événements، تيقول لك اش من نصابه، شركة عندها موقع. خويا شركة راه تدار ب 2800 درهم ولا 2500 درهم باش كتصاوب شركة. على حسابك انت، واش انت تيسحبك واحد دار شركة صافي؟ راه انا ندير غدا ندير لك شركة ونصب عليك فيها. شنو هو زعما بقات في المقر. ولهذا انا الاخوان راني تنعاود نقول لكم هذاك الشيء راه نصب واحتيال وعطيوه اتساع. ايوا انا قلت لكم ودبروا راسكم. Deep Web مالو. السلام عليكم سي امين. وعليكم السلام سي سليم. شنو اللي اهم بزاف، واش creative ولا ال landing page؟ وشنو هما اخر creative؟ لا شوف اخويا اسامة، it depends على شنو انت باغي توصل من هذيك من ديك ال campaign. بالنسبة لل creative راه مهمة وال landing راه مهمة، بجوج مهمين. مال هادشي تيتبدل، مال هادشي ولا هكا، اما لي صفاريت الاخوان انت مال هادشي الصفاريت تقول دارت عليا البزار. انت مال هاد النم شيرا photo vidéo، مال هادشي تبدل؟ ما عرفتش انا ما تيتبدلوا الفلترات هكا، بحال شي واحد رمى عليا البزار. سميتو التحميره، اش ماشي التحميره تيسميوها الزعفران. انت مال هادشي؟ المهم انتم بحال شي شبح وصافي، ما فهمتش انا علاش ولا هادشي هكا. والله الا حماق هاد الانستغرام، ما درت والو انا. بلاتي بلاتي صافي بلاتي، صافي صافي ماشي زين هادشي. خوكم في التقنية ولا يفقه شيئا في هذا الانستغرام. المهم حيد بالك. التجارة الالكترونية واش مازال فيها الفلوس؟ فيها الفلوس اخويا، ولكن بلاتي اخويا راه هذا. alors شنو جاوبتك راك ناضي الله يحفظك اخويا الحسن. التجارة الالكترونية واش مازال فيها الفلوس؟ فيها سبع الله يحفظك. دادا سلام خويا امين. التداول في باينانس واش حلال ولا حرام؟ خويا التداول على حساب فين غادي، اش غادي تتداول، فهمتيني؟ اشنو غادي تداول اخويا؟ ما يمكنش ان غادي تداول مثلا في واحد الشركة الاسهم ديالها متخصصة في لحم الخنزير، راه حرام، باينة حرام. عافاك كنحيد الفيروس كيفاش؟ عافاك نحيد الفيروس من ال télécommande ريم، عافاك كنحيد الفيروس من ال télécommande.. والله ما شوف، ما غاديش نقول اختي ريم مطلعها عليا، حيت vraiment الناس كيخلصوا وكيوقعوا لنا شي ستونات مع عباد الله. ما عرفتش الا كنتي الفيروس ما يمكنش يقيس لك ال télécommande، هذا هو اللي نقدر نقول لك. Trading اخويا، مالو اخويا هيثم، تبارك الله عليك، الله يحفظك اخويا قفطان. غير هو ما حنا جبنا هذا الموضوع هذا، كاين الله يجازيكم بخير، كاينين الناس اللي كيتواصلوا معنا. في الحقيقة حنا كنحشموا اننا نقول لهم راه عندكم الوسواس القهري. كاينين الناس اللي تكونوا مرض للاسف، كاينين الناس اللي تيبدا يقول لك انا كيتجسوا عليا، انا هذا، انا فيما خرجت كيشوفوني، انا الطن هذا. الله يسخر. ملي كتجي السيد، وانا كنتمنى ان هاد الناس هادو يعودوا ياخذوا consulting قبل ما ياخذوا prestation. ملي كتجي تهضر معاه كتلقى السيدة ولا السيد مسكين مريض عنده الوسواس القهري. وكتقول لها ودي راه ما عندك والو، تيقول لك لا ما غاديش تفهم انت احسن مني، انا تنقول لك السي امين غادي تجيو غتقلبوا غادي تلقاو، انا تيتابعوني، انا فين ما مشيت. وتتعرف السيد مريض وتتولي obligé انك دير ليه الخدمة واخا انت عرفتي راه ما عنده والو، فهمتيني؟ هاد الناس هادو العائلات ديالهم، غالبا العائلات ديالهم راه تيكونوا في اخبارهم ان هاد السيد راه يعاني من شكوك. هزو هذاك السيد ديوه لشي طبيب نفساني والله، حيت بزاف الاخوان، والله الا تنهضر معاكم بصح، الا بزاف الناس كيجيو عندنا عندهم الوسواس القهري، تلقى ما عنده والو وعائلته في راسهم راه مريض، وتيبدا يبقى يخسر في رزقو هكاك، حيت هذاك الشيء غالي راه ما رخيصش. السلام عليكم اخويا، عافاك واش ممكن يكون الهاتف بدون اي دلائل؟ السلام عليكم، واش ممكن يكون هاك هاتف بدون اي دلائل؟ كنتمنى تجاوبني عافاك الله يرحم الوالدين. شوف، اي عملية اختراق يترتب عنها اثار رقمية، سمعتيها اختي مريم؟ يعني لا تبيراطا واحد التليفون ممكن يعني تترتب على داكشي اثار رقمية، ولكن في حاله مثلا الى تبيراطا داك التليفون وقام هذاك الشخص مثلا ب formatage لهذاك التليفون، دوك الاثار الرقمية كتندثر ما كتبقاش. اما الى بيراطا لك التليفون شي واحد انت ما فورماطيتيش، ممكن يترتب عن ذلك اثار رقمية ممكن ان يتم الاستخراج ديالها. نصيحتي لك اختي مريم، ملي كنحس بالتليفون الا كنتي بغيتي ديري واحد الخبرة على هذاك التليفون ما تبقايش تصوري وديري فيديوهات وهذاك الشيء، لان هذوك الاثار الرقمية يقدروا انهم يمشيو مع الوقت. وحاولي انك تواصلي معنا في اسرع وقت. سي امين شنو كيبان لك في ال trading؟ ومزيان اخويا ال trading، ال trading زوين، ال trading راه بدل لي حياتي في 2015، راه عارفين القصة ديالي مع ال trading. خي امين الارباح ديال الفيسبوك مازال ما وصلت للسياج، كاع الناس دازوا ليهم. ايوا سير اخويا وشوف مع البنكه، شوف مع البنكه كيفاش ال plan Stripe وال dropshipping. Stripe ما بقاش كت accepter ال dropshipping ك business. هذاك le business تيخصك اخويا pré-autorisation. يعني اخويا شنو هي pré-autorisation؟ يعني خاصك تواصل مع Stripe ويعطيوك autorisation باش عاد ديك الساعة تقدر تخدم ب Stripe. رمضان مبارك علينا وعليكم. واحد السؤال بخصوص ال iCloud، كيفاش يتمسحوا منه التصاور؟ حيت كنمسحهم كيرجع كلشي مني كنبدل التليفون. لا، ال iCloud ممكن يتسوبريماو التصاور، دخل كاع انت ال iCloud من ال PC وسوبريمي التصاور، هذا هو اللي كاين، ما تيتسوبريماو. عافاك بغيت تنصحني، بغيت نتعلم وننتقل للبرمجه. هو ال practice اخويا، لا بغيتي تتعلم بطبيعة الحال دابا راه عطا الله. انا ديما كنصحكم بواحد الموظف سابق في شركة جوجل سميتو CS Dojo، راه غادي تمشي تقلب CS Dojo في يوتيوب راه غادي يطلع لك. وال practice، خدم على المشاريع، خدم على المشاريع، حيت ال practice makes you perfect، هذا مثال انجليزي. انا تشرح صاحبي حتى ولا ما نقولها بالله، حتى ولا الا قلتها يمشيو يديروا الجروبات ويبداو يسبوا فيا. يا الله العظيم الا باقي شرحت شي وزه يا بعدا في هذا الشيء، الله باقي شرحت شي حاجة بداو ديروا الجروبات وتجيو تسبوا فيا، يا الله الا درت شي حاجة. اعطيني رايك في هذا الشيء ديال ال permis. والله اعلم اخويا، حنا شدينا ال permis دخلنا سوق راسنا ما عرفناش. الله يحيى، واحد سميتو يحيى والحمار. يا اخا عليك الخوينز كتخسر الهضرة، ياك الخوينز كتقول لعمو حمار. يا واش شتي؟ ايوا نمشي دابا نشد ال profil ديالك ونقلب عليك ونشوف باباك شكون هو ونصيفط ليه. ها ايوا شتي؟ انت عارف بابي اش كيدير لك بالعصا؟ عرفتي الا يشم فيك ريحه الصنان في البيطان اش كيدير لك بابي؟ ايوا هاد المرة ندوزها لك، مرة اخرى ما ندوزهاش لك. كيفاش نسترجع SMS Maroc Telecom جاني في التليفون ومشى لي التليفون؟ لا، ما كاينش اخويا، كيدير يرجع، صافي مشى لك التليفون، مشى فيه SMS. امين، واش IPTV باقي ممكن تبداها ولا صافي مات؟ لا، باقي ممكن تبداها اخويا مهدي. واش IPTV مازال خدام؟ مازال خدام. شوفوا الاخوان، شي دوك الناس اللي تيقولوا لكم l'IPTV ما بقاش خدام، راه هما دوك الناس اللي كتلقاه اليوم كيخدم في هادي، غدا تلقاه داير dropshipping، حيت انسان غير قابل للتطور. سدات مادام. خي امين، شي نصيحه، انا داير génie informatique والصراحة لقيت شوية صعوبة وعندي حتى اللغة ناقصه. ايوا اختي نهيله، شكون واش داك لشي génie informatique؟ شوف اختي نهيله، شي domaine ما عندكش معاه ما ديريش من الاول، dès le départ. ما تنديروش domaine باش نخدمو، ما تنقراوش باش نخدمو. الاخوان الاباء، راه ما تنقراوش وليداتنا باش يخدموا، راه ما تنقراوش شي domaine باش نخدمو. راه حيت هادشي هو اللي مخلي دابا هادشي في اليوتيوب وهادشي ديال التيك توك وهادشي. دابا بنادم تيخدم وتيدخل الفلوس، تيهضر معاه باه ولدو تيقول له انت انا راه تندخل الفلوس بابا، علاش بغيتيني نقرا؟ ياك بغيتيني نقرا باش نخدم، باش ندخل الفلوس؟ هو اللي كندخل الفلوس، هاد الفلوس اللي تندخل انا كاع ما تدخلهم انت الوالد. ديروا domaine الله يجازيكم بخير اللي تكونوا نتوما باغيين كتستمتع. تنقراو باش اننا كنفتحوا دماغنا، باش كنرضيو الفضول المعرفي ديالنا. هادشي علاش كنقراو، ماشي كنقراو باش نخدموا. كريبتو سولانا ما كنعطيش اخويا، ما كنعطيش سميتو. الا كانت خاصك شي حاجة في الكريبتو ممكن انك تطرح عليا سؤال ونجاوبك، اما ال recommandation ما كنجاوبش عليهم. وهذا ما كان. سمعت عن المشكلة في معالجة ابل؟ اي سمعت اخويا، ديال اللي كتسرب البيانات المستخدمين. نعم شفتو. واش التجارة الالكترونية مازال فيها الفلوس؟ اييه باقا اخويا فيها الفلوس. Check please IPTV Fix. اييه iptvfix.com. اييه. شنو بالك الدراسة في الصين؟ مزيانه اختي الدراسة في الصين. اولا الجامعات الصينية هي جامعات اللي مكلاسيه à l'échelle internationale. ثانيا الدراسة في الصين هي رخيصة بزاف. So الدراسة في الصين واش plan؟ Plan. بالنسبة للاخ اللي عطاني الموقع ديال IPTV Fix، واعر site ديالك، ناضي اخويا ياسين. شنو بالك في هو ثاني بغي. Alors ندوزو حاجة اخرى. واش شي واحد قتل مرتو بسبب موقع اباحي تما في مراكش؟ الله اعلم اخويا، ما عندي حتى شي فكره. هل غير هو هذه القضية ديال دابا هذا راه مشكل هذا. دابا هذا السيد اللي قتل هذه المراة، يقدر هذه المراة الاخوان ماشي هي اللي في ذاك الموقع اباحي. كان استقبلنا في كثير من الاحيان طلبات ديال خبره ديال الملامح الوجه، تيطلبوا من الناس نديروا لهم خبره على واحد الملامح، على واحد السيد، على واحد السيدة في فيديو اباحي. كيجيونا بزاف المرات، وملي كنديروا التطابق كنلقاو انها ماشي هي هذيك السيده. شحال من مرة وقعت، شحال من مرة وقعت، وتيولي اخويا انت السيدة اتهمتيها، بكات، رونتوها، وصلتوا للطلاق، وفي الاخر ما صدقاتش هي. نيت بحال اليوم عندنا واحد dossier بحال هذا، في الاخر السيده على اربعة المستويات ماشي هي اللي طالعه كاع، ماشي هي كاع اللي طالعه. وانت دابا كبتيها مع ديك السيده، دابا اش غادي دير معاها؟ هذا مشكل. فلهذا المسالة ما بنادم ما يتسرعش. وكاينين الناس اللي فعلا لقيناهم، بحال واحد السيد تصور واحد الفيديو كان في واحد الموقع اباحي سنوات هذه، ما عرفتش بقيتش عاقل، المهم ما غاديش نعطي السنوات ولكن شحال هذه. المهم السيد غير هو قال لي الواقعة وقعت 20 عام هذه، اللي شاف هذاك الفيديو قال لك 20 عام هذه، يعني هي باقا صغيره. السيد راه شارف وولادو كبار وخدامين على برا، والفيديو في عمره شي 10 سنين كاين في موقع اباحي. شاءت الصدف ان هذا السيد هذا غيعثر على هذا الفيديو، او شي واحد غيوريه هذاك الفيديو ديال الزوجة ديالو، وفعلا هذاك الشخص كيعرفو والزوجة ديالو كيعرفها، يعني مرتو هذيك وسميتو. وكان جا عندنا على اساس باش نديروا ليه خبره، بما هذيك السيدة راه هي اللي زعما هاد السيدة اللي في هذا راه هي اللي كاين، وهي طلعت هي نيت هي اللي كاينه. السيد 20 عام باش وقعت الواقعه، يعني 20 عام وهذيك السيدة هو مزوجها بعدا ملي وقعت الواقعة حتى الفيديو محطوط 10 سنين هادي. السيد راه كان في عمره، السيد اللي جا عندنا راه ما عرفش شي 60 عام ولا 62 عام، واكتشف مرتو انها شي 20 عام هادي، 20 عام هادي خانتو مع واحد. ايوا المهم ايه هو بنادم ما يتسرعش. ما تسرعش. لقيتي شي حاجة ولا دار، يخلق الله من الشبه 40. تقدر ما تكونش مرتك هذيك وتصدق حتى هذوك الاصدقاء، حيت اغلبية هادو بعدا اللي ما لقيتش انا واحد يمكن ولا اللي كان هو اللي طاح في الفيديو، اما اكثرية كيقول لك كان صحابو في القهوة. انا صحاب في القهوة، صحابي في القهوة هما اللي طاحوا على داك الشيء. اصحابي في القهوة وراوني، اصحابنا في القهوة هذوك صحاب القهاوي، جالس ما عندك ما يدار. نفرضوا اسيدي كاع هذاك الشيء لقيتيه انت، لقيتيه ستر ما ستر الله، كاع انت لقيتي هذاك الشيء ستر ما ستر الله، ستر ما ستر الله. وهذوك صحاب القهاوي ما جابوا لنا حتى dossier هو هذاك، دوك صحاب القهاوي حتى dossier ما هو هذوك، نيت بحال هذا، نيت بحال هذا ال dossier، حتى هما صحاب القهاوي. خويا انت باش عرفتي؟ واش تاكدتي؟ واش شتيها بعينيك؟ واش شتيها؟ لا، واش انت شتيها بعينيك؟ غتقول لي لا وحنا صاحبنا ما خصوش يتقل. واش شتيها بعينيك؟ واش شفتيها بعينيك؟ ما شتيهاش بعينيك، ايوا دخل سوق راسك الله يرحم الوالدين. يقدر هاد السيد يمشي يقتل مرتو ولا دخل سوق، او في الاخر يصدق هذاك الشيء ماشي هي. لا حنا تنحاربوا الفساد. واش شتيها بعينيك؟ شتيها بعينيك؟ لا ما شتهاش، ايوا دخل سوق راسك. هادشي اللي كنعرف انا. نقدروا نستافدوا من الخدمات الامنية ديالك من خارج المغرب؟ بطبيعة الحال اخويا كنتعاملوا مع ناس خارج المغرب، لا في اطار الخبرات اللي كنديروا كنتعاملوا مع سميتو، لا في ناحية التحقيق ولا الخبرات اللي كنديروا، كلهم كنخدموا مع الناس خارج المغرب. The King، الله يحفظك اخويا، بلا كاين لا The King، لا ما تودوناش في داهية، ما تودوناش في داهية. Trading Solana، الكريبتو وصل، البيتكوين طلع ولا كلشي تيسول ثاني في الكريبتو. الله سير الله يسخر. راه عطيت، شوفوا واحد ال live راه كاين في الطوموبيل، راه عطيت نصيحة للناس اللي بغاو يبداو الكريبتو، راه عطيت واحد النصيحة، رجعوا شوفوا هذاك الفيديو الله يرحم الوالدين باش ما نعاودوش نفس الهضرة في هذا ال live هذا. كيفاش ناخذ domain name فابور؟ ما كاينش اخويا، كاين nom domaine فابور، ولكن هذوك les noms domaine فابور ما ننصحكش بهم، ما مزيانين لا في الارشفه لا في والو. من الافضل انه يكون عندك nom domaine TLD ديال point com ولا، فهمتي؟ باش تنصحني الا بغيت نبدا التجارة الالكترونية؟ نصيحتي لك اخويا غتمشي نعم سيدي اليوتيوب تكتب امير رغيب التجارة الالكترونية. ويلي اخويا عمر بالنصائح. ظننا على الامن السيبراني. الامن السيبراني الهدف ديالو هو انه كتحمي واحد المنظومة معلوماتيه من الهجمات السيبرانيه، وانت كشخص مسؤول على حماية هذه المنظومة المعلوماتيه فانت مطالب اولا انك تكون يعني هاكر، يعني بشكل اساسي، يعني خصك تكون هاكر. تطبيقا للمقوله الجميلة التي اقول دائما، كنتعلم نهاكي باش نطاكي، كنتعلم نهاكي باش نطاكي. Trading cyber security في المغرب مزيان، خدام، الناس خدامين، غير هو الشركات في المغرب للاسف تيكونوا متحفظين على باش يخدموا الدراري في ال cyber security. اش بان لك في ناس سقطوا في permis البارح؟ اش بان لك في الناس اللي سقطوا في ال permis البارح؟ واش اخويا اش بيبان ليا؟ واش انا قلت لك وزارة التجهيز والنقل واللوجيستيك؟ انا الله اعلم. انا المهم الناس الامتحان قالوا صعيب، قال لك اسيدي الاسئلة خارجه عن النطاق ولا داكشي، انا ما دوزت امتحان ما شفت الاسئلة، انا الله اعلم اخويا. المهم حنا اللي شدينا ال permis راه شدينا ال permis، حنا شدينا ال permis في اياماتو، يامات كان ال permis ما هادشي جديد ما عرفتش. واش Binance فقدات المصداقية ديالها وشنو المنصات اللي كتنصح؟ علاش اخويا Binance فقدات المصداقية؟ ما في راسي حتى شي شوهه دارت عن Binance. واش e-commerce عاد خدم في المغرب؟ اذا voilà صافي، يلا صافي، يلا الاخوان راه الناس تينقروا. تبارك الله عليكم الاخوان، نشوفكم ان شاء الله في شي live اخر. دمتم في امان الله والى اللقاء.